سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راني عاودت رجعت ليكم بعد غياب طويل بزاف بزاف، malgré كنت نحط معاكم هكذا شوية مقتطفات، نحط des vidéos صغار، mais بصح ما كنتش نهضر فيهم، كنت نحط غير موسيقى. كانت عندي ظروف على بها ما كنتش نحط les vidéos ونهضر كيما كنت عندي شحال. معليش، ان شاء الله راني عاودت لكم بطاقة ايجابية، وان شاء الله نزيد نحط لكم فيديوهات فيهم la voix تاعي، نهضر معاكم يا لو كان هكذا نسال عليكم ونسلم عليكم ونكمل الفيديو تاعي بموسيقى خفيفة هكذايا. المهم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، عواشركم مباركة، ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة ولهنا، malgré مازال ما دخلش، mais معليش راني سبقت لكم، وان شاء الله في رمضان نولي نحط لكم فيديوهات، مقتطفات، روتينات، ça dépend كل خطره واش ندير هكذا. البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، صوموا بالصحة ولهنا، ان شاء الله ربي يتقبل صيامنا ويتقبل صلاتنا، وان شاء الله نقراو القران ونختمو تاني هذا العام ان شاء الله كيما العوام اللي فاتوا. ان شاء الله يا ربي العام الجاي نكونوا من الحيين، وحبابنا واهلنا وفاميلتنا كاع يكونوا بخير وبصحه وعافيه. نبلغ سلامي لاهلي وحبابي في الجزائر، نقول لهم توحشتكم بزاف بزاف، وان شاء الله ما قعدتش قد اللي فات، وان شاء الله نتلاقاو. نبلغ ليكم نتوما تاني اللي ما تعرفونيش، malgré تدعموني وديروا لي j'aime ولا تبارطاجيو معايا ولا تكتبوا لي ولا ديروا لي قليب صغيور، malgré ما تعرفونيش شكون انا، بصح معليش نحس كلي تعرفوني. يعطيكم الصحة البنات، merci beaucoup على البنات اللي راهم مابونيو القناة تاعي، والناس اللي دخلوا جديد نقول لكم مرحبا بكم. ان شاء الله القناة تاعي تزيد تكبر، وماشي على جال حاجة دراهم ولا كاش حاجة برك، نحب انا ال plaisir تاعي هو نبارطاجي معاكم كي نخرج روتين ولا كاش طبخه ولا كاش قعدة مع الحباب ولا نبارطاجيها معاكم. نفرح بزاف بزاف كي نبارطاجي معاكم هاد الفيديوهات. المهم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تصوموا بالصحة ولهنا، ربي يلاقينا غير في الخير ان شاء الله، ربي يفرحكم ويفرح احبابكم، وان شاء الله تتلاقاو مع الناس اللي راكم توحشينهم والناس اللي راكم حابين تشوفوهم، واللي راهو بعيد على بلادو ان شاء الله ربي يرجعوا ليها، وان شاء الله يتلاقى مع احبابه واهله، واللي راهو معاهم ربي يخليهم له ان شاء الله. البنات هكذا تهلاو في روحكم، ما تنساوش ديروا les j'aime، تبارطاجيو وديروا ال maximum تاعكم هكذا باش تشجعوني باش نزيد ندير لكم فيديوهات. واحد الوقت ما كنتوش تشجعوني بزاف، على بها حبست انا تاني، mais بصح ان شاء الله هاد الخطرة نعاود نولي ونولي بقوة ان شاء الله يا ربي. هكذا البنات تهلاو في روحكم بزاف بزاف، صحة رمضانكم، وان شاء الله قبل رمضان نزيد نحط لكم كاش فيديو ونزيد نهضر معاكم. تهلاو في روحكم بزاف بزاف، كل عام والامه الاسلامية ان شاء الله تكون بخير وتصوم بالصحة والهنا. تهلاو في روحكم، ربي يلاقينا غير في الخير. السلام عليكم. دمعي شوقا يا حبيبي إليك، فاض قلبي عشقا بالصلاة عليك، طارت روحي حبا في المنام إليك، رام كل قربا سيدي لبيك، قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك، قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام عليك.